السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ ياك لاباس؟ ياك بخير؟ كنشكر الناس قدام وكنشكر الناس جداد، ومرحبا بكم وسهلا. واللي دخل يدير اللايك واشتراك ويفعل الجرس. واليوم غنبدا معكم برج الجدي. نبداو بسم الله. عندك شي حاجه بغات تكمل ان شاء الله، والقراءه كتنطبق على الجنسين. غادي تكمل لك شي حاجه ان شاء الله، وغادي 5 المسائل غادي يكونوا عندك، ولكن غادي كاينين شي وحدين تابعينك اليوم حاسدينك. انت واحد الانسان انك كتعمل كدير الخير بزاف. البعض منكم بكى لان من الناس اللي قريبه منه ما مهتميش بيه. كاين شي حد اللي بحال كيوقف معاك، بحال كيقول لك اجي وما كيقدرك، ما كتمنى شي واحد يدعمك دعم نفسي وما تلاقيه. فوض امرك المولانا. انت كتسعى باش دير الخير. كاينين هنا كيبانو جوج الناس كيساعدوا بعضياتهم وكيوقفوا مع بعضياتهم، واش الزوج مع الزوج ولا ما نعرف. كاينين جوج الناس كاين وراكم شي حد، واش ما نعرفوا راه الجوز ولا الجوزاء كينتقدكم بزاف وكيحسدكم بزاف. كيحسدوكم بزاف، عندكم الحسد. بحال هاد الانسان هذا فوجا كيضحك لك وراك كيتكلم فيك. الا قلتي اننا حنا ما متزوجينش، راه كاين ماشي شرط انها تكون علاقه عاطفيه، تكون ام كتساعد ولدها ولا ولد كيساعد شي اختو ولا شي حاجه. بعدا البعض منكم غيودع شي حد بسبب واحد النقله، غيتنقل من مكان لمكان، بحال بغا يتناقلوا من بلاصه لبلاصه ولا عرس ولا شي حاجه. شي وحدين منكم غيودعوا شي حد قريب منكم، غيسافر من مكان لمكان، ولكن جايتكم واحد الفرحه. ولكن هاد الفرحه اللي جايتك بحال ما كملتش عندك، داكشي علاش ما فرحتيش فيها. بحال هاد الفرحه وراها شي تفكير، كتفكر فشي حاجه. خاصك تقرا على نفسك الرقيه الشرعيه، خاصك تحصن نفسك. لك هاد الانسان كيحسدك علاش؟ هو انت عطاك، انت عندك هو ما عندوش. برج الجدي، شي حد دخل عندك، شي حد قريبه لبعضياتهم ولا قريبين لك، كيقعدوا معاك، غادي يباركوا لك على شي حاجه. الا ما كان غيكون ان شاء الله. هاد الجوج هادو بحال ما كيبغوا حتى راسهم، كيدو دائما طاقه سلبيه قدامك لروسهم، دائما كيشكو. هادي المراه وحده كبر من وحده. برج الجدي كاينين واحد الجوج كيتكلموا عليك، واحد الجوج الخير. كاين برج الجدي غادي تغير حياتك للافضل ان شاء الله. حياتك الا تغيرت تقول الحمد لله والشكر لله، ولا ما تغيرت غتغير ان شاء الله. جوج غير جالسين وكيتوشوشو عليك على شي حاجه عندك، كيتوشوشو عليك بزاف، بحال جاتك شي حاجه ونتايا معطله الفرحه ديالك. والحمد بحال الحمد لله غادي يكون كلشي عندك بخير عليك. وحصن نفسك، قرا الرقيه الشرعيه، اخشيناهم فهم لا يبصرون. املك خاب من شي حد قريب منك، ما نعرف. انت هاد الشخص هذا كنتي كتتمناه يقولك غير كلمه زينه وقريب منك بزاف، ولكن خاب ظنك فيه. برج الجدي، انت ماشي لواحد الباب غادي تفتحو،
وغتفتحو لواحد الشخص وهاد الشخص كيبغيك. برج الجدي عندنا كاين بحال شي حد عندو الفلوس، إما راجل إما مرا، هي اللي غترفع من شأن واحد من برج الجدي، غادي تسعد معاه. بحال غتجي هادشي من جهة الراجل، إما من عندو ميراث ولا عندو شي حاجة. بحال كتقلب الساعة وتمشي ليه باش تمشي ليها، نتا مكتلقاش شي حد اللي يساندك واللي يوقف معاك. لبعض منكم الفلوس هي اللي تقويه، وغادي يقول لشي وحدين حنا غا بغينا الاستقرار، بغينا الراحة، ولكن كاينين شي وحدين اللي كيتمناو الفلوس هي اللي كتساعد. غادي تنهي واحد المشكلة عندك ولا غادي تخطى واحد المشكلة ان شاء الله ونتا قدا، وغادي ان شاء الله كلشي غادي يقولك، كلشي غيفرح لك تخطى هاد المشكلة، واللي غير غيتكلم فيك غتنهي واحد شي امر عندك مستعصي، وغادي ان شاء الله وكلشي غادي يشكرك، غادي تقضي واحد الامر ان شاء الله، شي حاجة كنتي فيها من قديم وغادي ان شاء الله تخطاها. كيبان لك واحد رقم 3، هو رقم 3 كيجيك رقم السعد ورقم الفرحة. بعض منكم من جهة الحمل عندكم حمل إنجاب، كاين اللي خايف على هاد الحمل ما يكملش، وإن شاء واحد الرمز ديال التفاؤل، تفائلي خير إن شاء الله وغادي يكمل على خير وبخير. منكم كاين كبير في السن وكيقولك غادي نكبر في السن متلتش غادي يكون عندي أولاد، إن شاء الله غادي يكون. عندك شي حاجة متعطلة بالنسبة للحسد، عندك حسد. هاد الحمل هذا جا المرة الثانية وغيكمل بصعوبة، يعني بحال إلا غادي تمرضي فيه وغادي يكمل إن شاء الله، ولكن غيكمل بصعوبة. وبهاد الشي كنوثقو ونشكرو الناس قدام ونشكرو الناس جداد، ومرحبا بكم وسهلا.